بسم الله الرحمن الرحيم. رايح نطرق معكم موضوع مهم اليوم كالعادة، لأن هذه يعني دائما نفكر فيها. لاحظنا أن فيه وفايا كثيرين يعملوا سكتة قلبية، الناس اللي يعملوا الرياضة أو غيرهم يعني، ولكن نركز على هذا الناس اللي يعملوا الرياضة أو عندهم ستريس أو يشتغلون عندهم ضغط في العمل إلى آخره. على كل حال، لو تسألون هذا الناس اللي يعملوا الرياضة تجدهم أنهم ما عملوش فحص. لازم تفهموا جماعة، أي إنسان يريد يعمل الرياضة لازم يعمل فحص تاع القلب. الضوابط الأمريكية توضح لك، حتى الأوروبية منها، إذا كنت أقل من 35 سنة وأكثر من 35 سنة، هذه ضوابط مش أنا عملتها. إذا كنت تريد تعمل رياضة وعندك أقل من 35 سنة، تعمل الأو سي جي، تخطيط قلب وبس، هذا اللي تعمله ويشوفك طبيب القلب. ثاني، أكثر من 35 سنة تريد تعمل مثلا الرياضة، حتى ولو ما عندكش عوامل خطورة، لازم تعمل الأو سي جي تخطيط القلب، الإيكوغرافي بالنسبة للقلب، وتعمل أيضا التخطيط الجهدي. لماذا؟ أنت رايح تجري بصح ما تعرفش ماذا يحصل للقلب تاعك. لما يعملوا لك التخطيط الجهدي رايح نشوفوا لما تجري ماذا يحصل للقلب تاعك. لهذا كاين ناس كثيرين رانا نشوفوهم يجوا سكتة قلبية، يدير الرياضة ويدير سكتة قلبية. لماذا عملها؟ ما عملش الفحص تاعه، لأن كانت عنده مشاكل لم يكتشفها. إذن قبل ما تنطلق في العملية، يعني تقول نعمل رياضة، سمعونا الله يفتح عليكم، راهم الناس يموتوا، شباب راهم يموتوا، راهم يطيحوا في الملاعب، راهم تلقاه سواء عنده 40 سنة ويعمل سكتة قلبية. لازم تنتبهوا هذا الموضوع. إذن بالله عليكم يا جماعة، والله راكم شباب، الله يحفظكم. بصح لازم تعملوا الفحص تاع القلب. الفحص تاع القلب ليس الفحص السطحي، لازم يكون التخطيط الجهدي. لو تروحوا عن طبيب القلب تاعكم رايح يلبي الطلبات تاعكم، تعملوا التخطيط الجهدي انك ماذا يحصل لما تجري بصح امام الطبيب. يجي كثير من الناس يقول لك انا سبورتيف، انا رياضي بصح ماكش عارف واش يصرى. الناس بزاف شوفوهم اللي راهم مثلا في الرياضه ولا كره القدم، كاين اللي يعملوا له فحوصات قلب ورغم هذا يعمل سكتة قلبية. لماذا؟ لأن عنده تايمينج، الوقت، المدة الزمنية تجاوزها في العمل تاعه. إذن أنت لما تعمل يعني التخطيط والإيكوغرافي راك عملت شيء كثير، ولكن التخطيط الجهدي إياك ثم إياك أنك تعمل الرياضة بدون تخطيط جهدي، لأن رايح يورطك في داهية، يعني قصر الزمن أو طال الزمن. إذن تعمل هذا الفحص. أما إذا كان عندك مثلا عوامل الخطورة، هنا الأمر أخطر وأخطر. إذا كنت فيك السكري لازم تعمل تخطيط الجهدي حتى ولو ما تعملش الرياضة. إذا كان عندك ضغط الدم ومزمن، أعرف باللي هذا ضغط الدم يسمى القاتل الصامت، لازم تعمل التخطيط الجهدي. والتخطيط الجهدي سواء التخطيط الجهدي بالسايكل بالفيلو أو بالطابي أو عن طريق الإيكو ستريس بالدواء إذا الإنسان ما يقدرش يجري ما يقدرش يتمشى، أو عن طريق الكوروسكان بالسكانر نشوفوا الشرايين، أو عن طريق النووي. إذن جماعة تهلاو في رواحكم واعتنوا بنفسكم، واللي يكون عنده عوامل خطورة أخرى يحاول بكل مستطاع أنها يشيلها ويغير النظام الغذائي تاعه. وحبسونا من المأكولات والصودا هذه اللي راهي تنباع برا، وهذه اللي راهي تنباع بسموم داخلية، ولا لي بوات كونسيرف. أنا مش نحرمكم من الأكل، حتى أنا نبغي الأكل مثلكم، ولكن أحافظ على نفسي. البطن هذا لا أعمل فيه أي شيء، لازم عسه. احنا أصبحنا في حالة يرثى لها البطن هذه، وكأنما أصبحت مثلا مانيش عارف علبة كبيرة كل شيء ندخله فيها، ولكن ندخله فيها هنا تدخل أي حاجة تريد كما تريد، ولكن رايح توصل نفسك في داهية. وما نكلمكش على السرطان الأسباب، ما نكلمكش على التسمم إلى آخره. أنا أريد نكلمك فقط بأن القلب تاعك، الشرايين تاعك ممكن تنسد لك وأنت في صغر سنك. وإلى لقاء آخر إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.